بسم الله الرحمن الرحيم. بدي على بركة الله. اليوم الحصة تاع اليوم راح تكون مخصصة لل OpenStack، واليوم راح نشوفوا في ال OpenStack تقنية التخزين، وقبلها نشوفوا تقنية التخزين بصفة عامة، بعد نشوفوا كاش نوظفوها مع OpenStack ولا storage technology. راح نهضر لكم اكثر على LVM و iSCSI، okay، انه ال backend تاع stockage في OpenStack متعدد، وحنا راح نشوفوا الاسهل تكنولوجيات، راح نشوفوا اسهل تكنولوجيات. Alors نبديو اصلا بال LVM، نبديو ب LVM. ال LVM وش هو LVM؟ LVM هو تقنية اللي تخليكم ترجعوا les partitions standard les partitions عادي flexibles ولا مرنه اللي واحد يقدر يتحكم فيها. هي normalement حنا واش عندنا؟ عندنا من المفروض يكون عندنا ال disque هكذا، هذا هو ال disque نتاعنا، هذا c'est le disque physique. من بعد الداخل واش يجيو فيه؟ يجيو فيه les partitions ولا les disques logiques. Les partitions يجيو لهنايا الداخل، okay. يعني هذه partition، هذه partition، وهذا free space. اسمها هذه شيء، هذا physical disk، okay. وهذه الاولى هنايا partition 1، وهذه partition 2. هذا هنايا free space، okay. Alors ما راحش نشوفوا بزاف disque dur ولا التخزين كاش يكون، راح نشوفوه في حصة في formation Linux ان شاء الله. حنا اللي يهمنا انه كي تكون عندكم partition standard sous Linux، المشكل تاعها انك ما تقدرش تزيد فيها وتنقص فيها كي تكون في ال système الداخل، كي تكون في ال système الداخل ما تقدرش. لا عطيتها 1 جيجا قالت 1 جيجا وتقعد هكذاك fixée 1 جيجا، وتقعد عندك مشكل كاش تجيري la flexibilité نتاع les partitions. Pour résoudre هاد le problème واش داروا؟ خموا باللي هاد le disque ما يستعملوش مباشرة، لكن يستعملوا تقنية جديدة اللي هي Logical Volume Manager. Logical Volume Manager، وهاد الحكاية كي استخدموها تما يكون عندنا لهنا le disque physique، okay. هذا هنايا disque، okay. Alors le disque هذا ما يهمش نديرو له partition فيه كامل ناخذوها ولا نديو غير شوية منها، ما يهمش. من بعد واش نروح نديرو couche وحده اخرى تجي هنايا une autre couche. دوكا في هاد la partie هنايا ندخلو ل couche وحده اخرى، هاد ال couche يسموها ال couche LVM. ال couche LVM واش لازم؟ لازم هذا ال disque يتحول لحاجة واحدة اخرى اللي هي يتحول لحاجة واحدة اخرى لهنايا، يولي عنده اسم جديد يسميوه. Un PV ولا l'abréviation تاع physical volume. OK، هذه l'abréviation تاع physical volume. باش نفوتوا من لهنايا عندنا لازم تكون عندكم commande نستعملوها. هاد la commande هي PV create، وهنا تعطيها le disque نتاعك ولا ال partition. OK، تعطيها ال disque ولا la partition. Ça y est، une fois تمشينا من لهنايا صايره عندنا un volume physique. هذا ال volume physique من بعد واش يندار له؟ هذا ال volume physique يتحول لحاجة جديده، هنا يدخل لحاجة جديدة يسميوها VG. OK، VG وهي l'abréviation تاع volume group. OK، درك هذا حنايا اللي يولي ال disque نتاعنا vraiment، هذا اللي راح يولي le disque نتاعنا. تسمى هذا اللي خاصنا دركا نبارتيسيونيوه، يخرجوا لنا منه des partitions. هاد les partitions عندنا 1، 2، exemple 3، على حساب le nombre اللي عندنا نتاع les ولا l'espace اللي رانا حابين اوتيليزيوه. OK، alors نولو حاجة واحدة اخرى. هنا ال passage من PV لهنايا كاش يجي بكلمه PVG create le nom name، من بعد ال PV 1 حتى ال PV 1، ça dépend le nombre اللي راهو عندك، قادر يكون عندك غير واحد. وهذا هذا الاسم اللي غادي نتعاملوا به من وجاي، هذا le disque هو اللي راح نتعاملوا به من وجاي. الاسماوات هنايا في Linux، هنا ال disque نتاعنا باش نولوا ناكسيديو له يولوا يسميوه /dev مثلا sda 1. Ça y est، هذه واش معناتها؟ معناتها هذا يعبر على حاجة، هذا هنايا يعبر على حاجة اللي هي ال type تاع ال disque. مثلا SSD ولا SATA ولا مش عارف انايا NVMe ولا مش عارف انايا un disque iSCSI ainsi de suite، ولا HDD كي يكون IDE. هذا بها نعرفو. هذا هنا هادو يبديو بكلمة، هذا هنا يولي اسمه SD. OK، باش نديرهم قدام بعضهم. هذا تاني يشوفه système SD، هذا يسمى ال système بكلمة NV quelque chose، هذا يسموه SD وهذا يسموه HD. C'est bon. Alors هذه l'utilisation نتاع les noms في Linux. من بعد تجي هذه لهنايا. من بعد تجي هذه هنا ال A باش يعطيك le عندك par exemple un SSD، le premier SSD ولا ال SSD الاول هو ال A، الزاوج هو ال B et ainsi de suite. معناتها هذا le contrôleur، ça dépend la machine تاعك شحال فيها من contrôleur de disque. الا كان ربعه غادي تكون عندك A، B و C و D. عندك plus غادي يكون عندك plus، OK. هذا ال un هو le numéro de partition، le numéro de partition. Par exemple هذه قادر نسميوها /dev/sda1، هذه /dev/sda2. هذا espace libre ما عندوش اسم. وهذا ال physique complet يسموه /dev/sda/sda2. بصح كي نروحوا لل volume physique حنايا هاد العفسه تبدلت. دروك هنا كملنا مع هذا، هذا ولا volume physique، الاسم هنا يتبدل. وهنا كي تكريو ال volume physique، plutôt volume logique، نكريوه ب LV create -n name volume، OK. تما درك هذا كاش ناكسيدي له، ما غاديش نزيدو نشوفو من بعد في les exemples نشوفو واش كاين comme paramètres. تما انا باش ناكسيدي لهاد ال disque ونحب نوتيليزيه، واش يولي؟ يولي عندي /dev/name اللي هو اسم ال VG /name V. هذه هي la partition الاولى تاعي. تسمى الزوجه ça dépend شنو غادي نعطيها. ولا كاين اسم واحد اخر تلقاه في un autre lien تاني اللي هو mapper، puisque c'est un mapping، name /name VR. هادو نفسهم، استعملت هذه ولا هذه نفس الشيء، OK. تستعمل هذه ولا هذه نفس الشيء. Alors الجديد اللي عندنا في LVM ان هذه تقدر تنقص وتزيد كيما تحب انت. الشرط الوحيد انه ال file system اكسبتي انه ينقص، كيما ال XFS ما اكسبتيش النقصان، اكسبتي غير زياده. ext3 اكسبتي زياده والنقصان، FAT32 اكسبتي زياده والنقصان. فرضا انك قعدت نكري في جيت هادي كان فيها 20 جيجا، وهذه اللي هنايا فيها 100 جيجا، وهذه فيها 100 جيجا، وال disque ال volume logique نتاعي اصلا هو جاي من la taille نتاع هذا، من la taille نتاع ال disque. هنا كانت عندي اصلا بال départ قلعنا ب 400 جيجا. وش معناتها؟ انا كي نشوف دركا راني نشوف باللي c'est bon، هذا il est full. تما هاد la partition كان نحب نزيد لها مشكله، ما عنديش كاش نزيد. واش لازم؟ لازم غير نعاود نجيب disque واحد اخر، OK. نجيبو لهنايا، من بعد نكريي le groupe de volume، ال volume physique نتاعي، OK. ها هو هنايا هذا PV الزاوج. صحيح. ونزيد هادي دركا في ال deuxième. واش رايح ندير في ال deuxième؟ ما رايحش ندير create، هنا راح نفوتو لحاجه واحده اخرى تولي VG extend. نكبروا la taille نتاع هذا على حساب la taille اللي جات par défaut كي بدينا. اللي مثلا حنايا دروك جينا كان هنا 400، جديد اللي جبناه فيه 600 جيجا، تسمى الجديد هذا هنا واش راح يكون فيه؟ يكون فيه 1000 جيجا، وهذا عنده la possibilité يزيد حتى ل 800 جيجا. وهنا تولي كل شيء flexible. دروك انايا ال disque نتاعي logique، على سماوه LVM، c'est logical. هذا هو ال disque اللي نشوفه انا. هاد la partie من c'est une partie abstraction، ما نشوفهاش انا كامل. ثم دروك لا حبيت نزيد لهنا، ما كاش البلاصة هنا، واش لازم؟ لازم نزيد un disque ولا partition ولا ça dépend. هاد ال disque هنا قادر يكون disque normal، قادر يكون baie de stockage، قادر يكون un volume RAID، قادر يكون بزاف types. Alors هاد الحكاية اللي هنايا هي le LVM. OK، est-ce que عندكم des questions jusqu'à présent على LVM؟ Est-ce que vous avez des questions؟ Alors, إذا ما عندكمش questions راح نشوفوا كاش نوتيليزيو هاد les disques. OK؟ Alors راح نروحوا une machine ونسيو فيها des exemples. OK؟ الحاجة الأولى قبل لا تخدموا ب LVM لازم تتأكدوا باللي le package LVM2 il est installé. OK، بلا بيها ما غاديش تدخل، خاطش هو اللي يعطيكم l'extension هذه LV PV VG نفس الشيء. باش نعرف شحال من PV physical disque راهم utilisés PVS. كيما مثلا حنا عندنا هذا راهو type démo، كي ندير PVGS راح نشوفو باللي عندي هذا وعندي هذا يسموه Cinder volume. Alors هذه راح نشوف في الجهة الزوجة PVS، هذه عندنا démo. OK، فيه 100، وندير lsblk باش نشوف واش عندي comme des disques. OK، واش عندي comme disques كيما لهنايا. واش راهو عندي؟ راهو عندي هاد la partition normale، بصح هادي c'est une partition. شوفي هنايا LVM. رايحين نحوسو حنا نكريو volume logique جديد من هذا. واش لازم ندخل؟ لازم الحاجة الاولى اللي نديرها ندخل ب gdisk ولا fdisk /dev sdb، نشوف les partitions. قال لي هذه راهي de type Linux، لازم نرجعها de type LVM. واش ندير؟ T وال type LVM اللي ما يعرفش هنايا راح نبدلو نتاع الان. OK، نحطو هذا هنا jamais نشوفو les questions. Alors هادي يقول لك واش من كود راك باغي تعطيها. اللي ما يعرفش les codes يدير L majuscule يشوف كاع les codes اللي كاينين. ال huit E هنا، وكان تحوس على ال huit E تلقاه باللي هو LVM، تلقاه باللي هو LVM. Alors هنايا نحوسو وين راهو ال huit، huit E، huit E c'est de type LVM. تما انا واش نعطيها؟ نعطيها huit E. كنعاود نشوف les partitions، غادي نولو les partitions en détail في la partie Linux. هنا ماشي همنا fdisk هي وتشوفوا بلي ولات LVM. OK، je sauvegarde. Alors le problème c'est que راهو utilisé هذا. La machine راهي utilisée. Partix /dev sdb LV PVS ما كانش. دوك نديرو PV create في اللي كنا حابين اللي شونجيناه دركا، اللي هو LDB. واش دار لك؟ Physical volume successfully created. OK، تما هذه l'étape الاولى، وجدنا la partition ولا ال disque. قادر تخدموا بال disque complet، c'est-à-dire قادر واحد هنا ما يديرش كاع الان، يديرهم SDB، بصح حنا رانا قاسمينه pour des raisons de démonstration. لهنا واش راح نديرو؟ PVS سكانيو، شوفوا واش راه عندنا. راح يقول لك باللي عندك هذا c'est un volume physique، صار utilisé بالهاد VG، بال volume group هذا، وهذا c'est un deuxième وراهو utilisé. Le seul اللي راهو libre هذا. OK، هذا واش راح نديرو؟ راح نديرو VG create، هاك نسميه بويدا normal، ونعطيه /dev sdb1. وقبل نعطيه لهذا sdb1، واش ندير؟ VGS باش نشوف le nombre de VG اللي راهم عندنا. عندنا زوج. راح نعاودو نديرو نتاعنا ونعاودو نديرو VGS، وراح تشوفوا باللي بويدا c'est un volume group جديد فيه PV واحد physical، ما فيه حتى partition logical volume، و actuellement فيه la taille 76 ميجا، كل شيء راهي libre. Alors هادي اذا حبيتو ال détail نتاع ال volume group، واش نديرو؟ نديرو VG display والاسم نتاعو، هاي والاسم نتاعو. كيما هذا يمد لك باللي c'est format LVM 2، OK، on read or write. Le plus important اللي راهو عندنا حنايا هنايا c'est PV size. ال PV size واش راكم تشوفوا؟ لي 76. L'allocation ولا التخزين في LVM يندار بال extended ماشي بالميجا. تسمى كي نحبوا ريزيرفي وما ريزيرفيوش بالميجا، كاع دير تا ميجا ولا جيجا، هو يكونفرتيها بال multiple نتاع ال PE اللي هو physical extent. Physical extent size هو 4 ميجا. تسمى هذه كي نقسمها على 4 يخرج لي 24 PE اللي هو physical. كي نشوف l'allocation بال size، بال PE راه zéro، بالميجا راه zéro. وكنديرو LV، شفاو غير على هذا ال zéro غادي يتبدل. LV create، نعطيوها moins name LV 1. هنا ça dépend l'option اللي راح ديرها، كاين L minuscule، وهنا لازم تعطيه le nombre de extent اللي راك حاب ديرهم، OK، ولا تعطيه moins L majuscule وتعطيه la taille بالميجا. Par exemple نعطيه 13 ولا 23 ميجا. شكون هو ال volume اللي راك راح utiliser؟ Volume بويت شفيتو 23، حنا ريزيرفينا 23. OK، نعاودو نشوفو VG display، شحال ريزيرفا له؟ ارونداها 24، ما يقدرش يريزيرفي 23 لاخاطش هو ريزيرفا لك 6 نتاع ال PE اللي هما 6 في 4 خرجت لنا 24 ميجا. شنو معناتها هنايا؟ بال langage نتاع LVM نقولوا 6 تاع ال extent، وبال langage نتاعنا نقولوا 24 ميجا. تسمى دروك انت كي تولي تبغي utiliser هاد le système، la partition، لازم تعرف شحال راه la taille تاعها. وكان نديرو PVS من جديد، راح نشوفوا باللي SDB 1. Utilisez دركا le Bouida و il est utilisé وفيه ال PV le free هو 72 ميجا اللي جابها منا اوتوماتيك. هنا ما غاديش تشوف شحال راه utilisé، نشوفوها بال LVS. بال LVS تعرف باللي LVM راهم utilisé LV externe. OK, alors هذه c'est la création تاع le. نقدر aussi كاين option واحده اخرى، هذا تريزيرفا directement 24. كي تروحوا ديروا BL LSBLK رايحين تشوفوا جديد، ها هو جديد تاعكم، l'arborescence زادت. دوك تشوفوا باللي هذا ثاني LVM، بصح هذا وهذا ماشي كيف كيف. شوف، هذا فيه data و tmeta ومش عارف انا، هذا فيه غير directement LVM. الفرق بيناتهم انه هذا نقدروا نديروه avec LVM moins n LV 2, OK, mais هنايا راح نبدلو نديرو de type T link provisioning، تسمى l'allocation dynamique. واحد تسمى ال système ما يعطيش لهذيك la partition vraiment stockage حتى تستحقه. شنو معناتها؟ معناتها انا قادر نكري partition ولا volume logique فيه 100 جيجا، بصح ما دام اني ما utilisيتهش نشوف باللي راهو toujours zéro consommation، ما دام ما جاك comme si LV مازال كاع ما utilisيناش. لهنايا نديرو T، من بعد نمدو le nom و la taille نتاعو, d'accord? Le nom مديناه، la taille moins L. نخدمو تاني دروكا نبدلو، نخدمو au lieu ب le nom ولا بال volume بال méga giga، utiliser extend فلاما في بويدا. OK, alors هنايا كي نروحو نديرو LVS logical volume scan راح نشوفو la deuxième نتاعنا، بصح عندها واحد السماوات جديده، شحال راهم consommé réellement. OK, هادي ما كاينيش في un disque normal. وكي نديرو LSBLK راح نشوفو باللي LVM هنا تبدل الدعوه، ولا عندنا un approvisionnement dynamique في LV 2. في LV 2 c'est un approvisionnement dynamique وهذا approvisionnement physique. La valeur عالي، la valeur 4 méga, c'est une valeur par défaut. صحيح؟ انت قادر كي دير PV create عندك le droit تبدل في les options تاعها، عندكم la possibilité غلط VG create. هنايا عندك ال extend, OK. نشوفو PE نرجعو. Alors لهنايا on peut spécifier la taille نتاع le VG تاعنا. Par défaut il est à 4 mégas. Par défaut il est à 4 mégas. يكون يا 4 يا 16 يا 8 يا 16 يا 32, 32 maximum, d'accord? 32 maximum. Alors هذه c'est comment créer un VG. un VG dynamique. دوك نشوفوا la fonctionnalité هذه اللي راهي عندنا. نروحوا نفورماطي وحده. باش نديرو extend mkfs.ext/dev بويدا، وعندك LV ولا LV 2، ولا ندير mapper وندير بويدا وعندي هنا ثاني LV 2 ولا LV. Alors حنا اللي يهمنا c'est le LV 2. كي ندير lsblk id باش نشوف les partitions اللي راهم formatées. واش فورماتينا؟ PVS LVS ال volume تاعنا. دروك هذا ال volume on va le monter /dev mapper وإذا volume 2 في /mnt باش ناكسيديو له. كي ندير df -h راح نشوفو باللي هذا في 25 ميجا، 25 ميجا. واش راح نديرو فيه؟ راح نكوبيو فيه، نكريو فيه un fichier volumineux شوية كبير برك. نروحو نديرو dd input file /dev/0 c'est 0 ما يهمناش. output file نديروها في ال mnt file 1، block size 1 méga، count 5 ميجا. OK، نعاودو نديرو df -h، شوفوا la taille، شوفوا باللي تكونسوما منه 5 ميجا زياده هاي par rapport اللي كانت هنا. كنديرو LVS من جديد راح تشوفوا باللي حتى حاجة pour l'instant لهنايا ما عندي ما تبدلت، puisque pour l'instant راني في les normes. Alors la taille نتاعو راهي لهنايا شحال؟ 25. كي ندير df -h la taille شحال راهي؟ راهي 25 ميجا. انا هاد la taille راني باغي نزيدها نرجعها par exemple 50 ميجا. واش ندير؟ lvextend. ما تنساوش باللي la partition اللي نخدم بها عادي راهي خدم، ندخل لها carrément ها /mnt راني فيها في la partition. lvextend كو -l ونديروها 50 ميجا. شكون هو؟ dev ما تا LV 2. Alors كي نديرو LVS شحال ولات؟ 50، 52. D'accord، عرفنا على 52. بصح كان نديرو df -h هنا مازال راهي 25. علاش؟ Parce que هنايا la taille كبرت نتاع ال disque، بصح ال système de fichiers ما على بالوش باللي la taille كبرت. هنايا واش نديرو؟ xfs grow /dev/lvm 2 باللي comme quoi زادت la taille نتاعو، تاني système de fichiers لازم يزيد. وهنايا ولات la taille زيادة par rapport اللي كانت قبل. OK، وهنايا عندك partition اللي زدنا لها au fur et à mesure. Alors هنايا قادر ندير كيما راكم تشوفوا ال extend يندار à chaud، معناتها la partition طالعه تقدر دير بها واش تحب. بصح la réduction ولا باش تحب تنقص منها كاين زوج صوالح. لازم la partition ما تكونش utilisée، تكون au moins montée en lecture seule، ما تكونش en écriture، parce que tu risques باش يدير. لازم تتشيكي la partition ولا ما فيهاش des erreurs في les secteurs. OK. وال troisième لازم ال système de fichiers نتاعها يكون يقبل باش ينقص، كيما XFS ما ينقص. لما لو درت partition XFS مازال راهي en cours d'expérimentation، فيها problème تاع XFS، ما يقدرش ينقص غير يزيد. بصح الا كان عندكم ext3 ولا ext4 ولا حاجة واحدة اخرى، تقدر تنقص منها en utilisant lvreduce directement. OK، Ça dépend, ما عبد الغني، on n'est pas là pour traiter كاع les options. OK، حنا رحنا pour des gens اللي راهم يبديو. اللي راهو يبدي لازم يعرف باللي lvreduce هي اللي دير، LV داك هي اللي دير. بصح حاجة avancée مانيش راح نحكي عليها لهنا. Alors هذيك تاع extend moins L direct ولا هذيك ثاني la même remarque الايو، c'est-à-dire احنا ما ديروش كي قلتوا لي هكا معناتها انكم خدمتوا بال LVM. Autrement dit هذه راهي موجهة للناس اللي ما يعرفوش LVM. OK، ايوب وعبد الغني، دوك نقضبكم في ال iSCSI، غير ما تخافوش. Alors دركا راح نشوفوا حاجة واحدة اخرى وجدناها. دروك كان ال problème اللي راهو عندي اني كي ندير lsblk، هادو les disques اللي عندي ال disque الاول، ال disque الزاوج، وصيب عندي deux disques، هذا وهذا. هذا c'est DVD، هذا c'est حاجة واحدة اخرى. Alors le problème كاش نزيد دروك disque واحد اخر. باش نزيد disque في la machine عندك طريقتين: يا ال disque يكون flash disk، وهذا flash disk حنا ما نوتيليزيوهاش، ولا يكون disque dur externe وثاني la même chose نخافوا عليه تجبد، ولا disque لازم يكون داخل. بصح كي ما يتوفروش كاع كامل هادو، كاش نديرو pour avoir des blocs à travers réseau؟ Bloc تما عندي quelque part في ال réseau un disque. ودروك نشوفوا la magie نتاع iSCSI. Alors غير باش تعرفوا، iSCSI c'est un protocole qui est utilisé pour partager des disques de type bloc. Alors, des disques de type bloc من machine ل machine. دوك نشيماتيزي لكم هذه ونقول لكم ça sert à quoi exactement. Alors راح نشوفوا هنا بلي عندنا machine client. OK، هذه c'est le client. وعندنا machine serveur. OK، هذه serveur. لا لا لا، SAN c'est autre chose. SAN c'est des baies de stockage عندهم ال réseau. لا نقدروا هنا دروك قبل لا نديروا هذه نفهمكم واش راهو داير، واش يحكي هو. Alors كاين la possibilité باش يكون عندكم هنا le serveur، d'accord، وهنا une baie de stockage، وهنا عندكم un switch, ce qu'on appelle un switch SAN. Généralement, يجي en Fibre Channel. Alors, كامل les baies هذا ال serveur، كامل les baies اللي تكونكتاو لهذا يقدر ياكسيدي لهم، يشوفهم disque عنده. صحيح، يكونوا عندي ثلاثة هنايا، هذا يشوفهم comme des disques في /dev/ puisque sda، هذا ال A. هذا ال B وهذا C. OK، هذا c'est du SAN هاي. وهذا كي يكونوا généralement un stockage à travers le réseau، d'accord. وعندكم ال NAS، NAS وين حنا ما نمدوش لل serveur bloc، c'est-à-dire ما يقدرش يبارتيشوني ويدير حفايد، نمدو له système de fichiers واجد type NFS كدا. هادو c'est les BNAS. تسمى يجي هنايا، هذه يجي فيها genre اصلا يجي فيها NFS، la B يجي فيها NFS ويجي فيها سامبا SMB ça y est. ويجي هنايا un switch، ماشي شرط يكون سان، قادر يكون un switch normal. وهنا le serveur هنا accéder à travers le montage، ça y est. تسمى la taille مثلا تاعه ولا ال système de fichiers اللي داخل ولا ما عنده حتى droit يتوشي فيه. بصح هنايا في الصان يعطيك machine، كي يعطيك stockage انت حر، comme si يعطيك disque، انت حر، انت partitionner، انت دير système de fichiers كيما تحب. Alors حنايا راح نشوفوا يقدر يكون on peut considérer iSCSI في هذا le، puisque هنايا يجيو des cartes spéciales يسموهم HBA نتاع stockage، d'accord. يكونوا يبديو généralement من 10 جيجا في la taille تاع في ال vitesse تاعهم، يوصلوا حتى 100 giga de vitesse. تسمى لا علاقه مع ال réseau اللي تعرفوه، c'est un réseau dédié stockage، c'est un réseau dédié لل stockage. Alors هذه حاجه واحده اخرى. بصح حنايا راح نشوفوا اللي ما عندهاش les moyens باش يشري baie de stockage وعنده مثلا des serveurs قدام وفيهم de stockage، est-ce que يقدر يكسبلواتي هذاك stockage؟ Est-ce que يقدر يرجع ال serveur تاعه baie de stockage؟ هذه نقدروا نديروها بال iSCSI. Alors نعاودوا نوليو لهنايا، عندنا le client ونجيو لهنايا في l'autre côté عندنا le serveur. عندنا serveur. Alors déjà لازم تعرف واش هو les packages installés في les deux. راني نحكي هنايا على like Red Hat target، OK، هذا لازم يكون installé. وهنايا iSCSI util initiator، iSCSI utils normalement initiator، لا مانيش غلط في الاسم تاعو، مهم هكذا. OK، alors هذه الشرط الاول. Alors الشرط الزاوج انه هذا غادي partager des trucs، d'accord. يبارطاجي منا هذا غادي يبارطاجيه مع هذا، وهذا هنايا يشوفه comme étant /dev/sd quelque chose disque، ça y est ça y est. ويقدر يبان. درك نوليو لهنايا لهذا واش يقدر هذا واش يقدر يكون، هذا واش يقدر يكون، يقدر يكون une partition standard، ça y est، ويقدر يكون file، ويقدر يكون LVM تسمى un volume logique ويقدر يكون row. صحيح، حنايا نبديو غير بهادو الساهلين، ما يهمناش، بنفس الشيء نبديو بهم. ومنا هذا كي طلعه لهنايا، كي يدير les commandes iSCSI nécessaires، يشوفه هنا en tant que /sda par exemple ويولي حر فيه. هو راه يشوف باللي disque راهو عنده، بصح هو réellement هذا ال disque اللي كنت تخدم فيه انت هو fichier هنايا، صحيح، هو غير مجرد fichier في الجهة الاخرى. Alors رايحين نديرو des exemples، un exemple هنا تاع LVM و même temps نديرو un exemple نتاع. Alors نجيو لهنايا، OK، نبديو umount /dev بويدا LV2 parce que راني utiliser. ندير yum list target، oops، target D. Alors هنا انت واش لازم تانستالي؟ لازم تانستالي target D، راهم déjà installé هنا، وهذا target CLI، هذا اللي راح تمانيبيولي به la création تاع les disques iSCSI. تسمى ما لازمش غير هذا، لازم هذا يتانستالا وتتاكد باللي يكون طالع status target D بلي راهو طالع. OK، alors ونزيد utiliser target CLS باش نمانيبيولي le. Alors الحاجة الاولى اللي راح نديرها، راح ندخل target CLI. OK، وهنا راني في la console iSCSI. ما تنساوليش l'image تاع قبيلة اللي رسمناها، رانا côté serveur. نديرو ls، هنايا ما عندنا حتى حاجه، راه عندنا فيه حتى حاجه. Alors هنا تشوفوا ال backstore، ال backstore تسمى هو واش رايح يبارطاجي مع الناس. هذا serveur iSCSI واش رايح يبارطاجي للناس، يقدر يبارطاجي un bloc، un file ولا autre type. حنايا اللي يهمونا هادو زوج، ال bloc. تسمى لازم واش تدخل؟ لازم ندخل لل block side ونبارطاجي واش راني حاب ندير. ندخل back، OK، ولازم ندخل la technologie اللي راني حاب نخدم بها. OK، هي حنايا نبديو directement file. Oops. cd oh. File. OK، واش راح ندير دركا؟ راح نكري un bloc، autrement dit غادي نبارطاجي عند client، نبارطاجي له نقول لك هاك disque، هذا خدم به en tant que disque، بصح هو ما على بالوش باللي انايا بارطاجيت معاه غير disque، غير fichier. انا اصلا ما عنديش البلاص، ما عنديش واش نعطيه comme partition، ما عنديش LVM، ما عنديش disque، بصح عندي البلاص وين نكري des fichiers. واش ندير؟ Create، OK، نسميه file disk. OK، ومن بعد تعطيه le la taille، par exemple 100 ميغا. 100 ميغا في /tmp، créer في /tmp file disk. OK، هنا رايح، oops، create alors create. Name اللي هو file disk file، وين راح نحطوه؟ tmp file disk، و la taille اللي هي 100 ميجا. ماشي مو accepter normal. اش راح يحوس عليه؟ لينو name disk، c'est bon. كي ندير ls او عندي هنا هذا le disque de type file disk، و la taille نتاعو شفيتو عليه شحال، وين راهو مستوكي؟ File disk. Alors نخرج منه، هو automatiquement غادي يدير la sauvegarde، وكما تكونش هذه auto save on exit true لازم تسوفغاردي قبل لا تخرج. OK، ونديرو ls moins lh في ال tmp، راح نشوفوا ها هو هنا تاعنا 100 ميجا. OK، هذا هو le disque اللي رايح نبارطاجيه. نعاود ندخل target CLI ونرجع la racine وندير ls، ça y est la partie bak. نقدر دروك نكسبوزي ثاني bloc. ال bloc ندخل par exemple cd bak store bloc، ولا هنايا ندير create /dev le nom تاعو lv disk وال dev /dev ويدا /lv2 اللي كرينا. OK، si نخرج منه وندير ls، راه عندي زوج تاع les blocs ولا زوج bak store utilisés، كاين هذا de type LVM وهذا de type file. نخرج من ال bak store دروك باش واحد ياكسيدي le fichier ال partage نتاعي لازم يكون عنده un nom qualifié iSCSI ولا iSCSI qualified name IQN. Alors واش راح نديرو؟ ندخلو ال iSCSI، والحاجة الاولى اللي نديروها قادر ديرو créer directement هو يكري لكم par défaut تاعه، صح de préférence ديروا حاجة تاعكم نتوما. OK، alors كندير انا create، ها هو شو دار كيان مش عارف انا n'importe quoi مش عارف انا، هادي انا غادي نسوبريميه من جديد ونكريي نتاعي create IQN. هادي كاش يسميوها la date 04 point le domaine تاعنا مقلوب. OK، وتعطي اسم لهاد ال disque، disque par exemple هذا disque هذا اللي باين بارطاجيو به disque file، طيب disque file. كي ندير ls راح نشوفوا باللي le portail تاعنا او تكريا، وهذه c'est target portail group اللي فيه غادي نديفينيو شكون رايح ياكسيدي les ACL، شا رايحين نبارطاجيو من ال bak store اللي راهو عندنا، ولا وال portail تاعنا est-ce qu'il est accessible كي يكون عندك plusieurs. Réseau نعطيوه ال réseau اللي يكون داخل فيه، هكذا tous les réseaux يقدروا accéder. عثماني انا ما نحبش هاد les questions وما نعرفش نجاوب عليهم، نتاع علاش كتبوا هذه وعلاش داروا هذه. Je préfère qu'on maîtrise la technologie beaucoup plus، parce que السماوات، parce que هذه جو كيما تقول في la résolution من بعد يقلب هو ال domaine كيما ال reverse تاع ال domaine. On s'en fout، ما يهمش الاسم، l'essentiel يكون عندك EQN، la date، le domaine تاعك inversé و le nom، هذا اللي لازم واحد ي maîtriser. نروحوا les ACL، قبل نروحوا l'UN ن partager واش رانا حابين. OK، EQN bien sûr، TP لازم تبعو، وهنايا ما راه عندنا والو، نديرو create. OK، وهو automatiquement كي ديرو هو يجيب لك les backstores اللي راهم كاينين. حنا هذا درنا تاع file، سميناه file، تما رايحين ن partager و هذا. OK، كي نشوف لهنا نشوف بلي l'UN partagé، l'UN partagé هو file. C'est bon، كملت مع هادي، ندير عاود ls l'UN déclarée، باقي لنا l'ACL. L'ACL c'est un peu spécial في xkz، sinon والله ما تمشي لك، il faut faire attention. لازم le client تجيب ال ID تاعو xkz باش يقدر ي accéder. Alors هذا كاش ن créer وه، ندخلو toujours ACL ودير create. الاسم مين تروح تجيبه؟ حنا هذا هو ال client، راح نجيو لهنا les clients، d'accord، ونشوفوا قلت لكم هنا واش لازم ت installer و في ال client. List xkz شيخ contacta ني هذاك محمد الهوادي تاع Spark IT تاع تونس، قال لي وقتاش يساعدكم باش نديرو visioconférence، وصاني قال لي est-ce que صافي تبغيو تزيدو d'autres personnes معاكم l'équipe، y a pas problème. Donc انا بغيت نشاورك في الحساب، بغيت نديرو زعما الا كان visioconférence يكون فيها l'aspect technique. C'est bon. Alors هنايا واش راه عندنا؟ Xkz initiator utils، هذا لازم يكون installé. هذا ي générer لكم un fichier automatiquement xkz initiator فيه l'ID نتاع la machine. ها هو initiator name، هذا اللي لازم يكون autorisé. تسمى كان ما نرفدش هذا منا ونحطو لهنا، même هذا دروك يروح يبدل هو بعفسه هنايا، صاي عمره نقدر ي accéder. Alors هذا c'est je vais garder le nom par défaut. اش راح ونروحو la liste. ونروحو la liste كامله نشوفو le stockage نتاعنا اللي créer نا. Alors هنايا EQN الاول هو هذا اللي هو EQN اللي ولا le portail اللي partagé نا به disque نتاع fichier. نقدروا نزيدو le même لهنا، comme نقدروا. نروحو ندخلو ل iSCSI باش نديفيرونسيو، نكريو un deuxième EQL، وهنايا هنا disque LVM. OK، كي نديرو ls دركا يجيو عندك زوج تاع les EQL. هذا déclaré فيه كاع les trucs نتاعو، والزاوج مازال ما ديكلارينا فيه حتى حاجه. Alors نقدر منا ندير directement EQN disque LVM slash TP1 ACL. مش عارف واش راهي ثقيلة. c'est create ونحطو ثاني. هذه طريقة واحدة أخرى، تقدر عوض ما تدخل كامل وتروح cd وتدخل دير create، تقدر directement تخدم منها. وهنا نعاودو نديرو ls باش نشوفو جديد. C'est bon. دروك كي نعاودو نحبو نكريو l'un نتاعنا لهنا اللي مازال ما كريناش، واش لازم؟ لازم EQN LVM portail lun create. OK، وهنا عندكم la possibilité نتاع un backstore نجيبوه من ال bloc automatiquement. عندي دركا زوج نتاع les EQN، عندي هذا وعندي هذا. هذا بارطاجينا بحاجة وهذا بارطاجينا بحاجة أخرى. Est-ce que c'est bon côté serveur؟ Alors bien sûr يونس راح تكون enregistrée ان شاء الله ثاني هذه. Alors واش راح نديرو دركا؟ راح نروحو لل côté نديرو exit carrément، نخرجو منا. واحد قادر ثاني ما يديرش، ما يدخلش، يدير ls tout court هكذا target ls ويشوف وش راهو عنده. درك نشوفو côté، ما تنساوش ال firewall لازم يكون حل هاد le port، sinon ça marche pas. D'accord، ولا تكون désactivé ال firewall. List all باش نشوف شراني داير comme règle. وهنا هو ال port راني فاتحه. OK، من بعد نشوفوا هذه في Linux لو وصلنا la partie gestion de firewall. C'est bon، كملنا من هذا le côté. نجو le côté client. Côté client واش راح نديرو؟ راح نوتيليزيو une autre commande اللي هي iscsiadm. D'accord، iscsiadm تفوت بثلاث مراحل: discovery، une fois discovery ذاك، من بعد la connexion، ومن بعد تقدر دير la surveillance à travers session. Alors لهنايا iscsiadm نقدر ندير -m node باش نعرف واش راه كاين دركا déjà مبارطاجي معاه. هذا راه déjà مبارطاجي معاه. راكم تشوفوا هذه واش هي volume OpenStack، هذه تاع OpenStack اللي دارها Packstack lors de l'installation. OK، alors دركا واش ندير انايا؟ Normalement ندير iscsiadm -m discovery. صحيح، moins t send target ولا تكتب غير ST، je vais cibler une target ونعطي ال P l'adresse IP نتاع ال target نتاعي اللي هو ال serveur هيك 37. اللي راك مشونجي ال port لازم تبريسيزي ال port، لا ما راكش مشونجيه تخليه كيما راه. نروحو نشوفو، كان نسينا OpenStack، راح انتيروجيو ال serveur اللي كرينا حنا، نقولوا له est-ce que راك مبارطاجي معنا كانش حاجه. لا لا لا، port pour le service، ال port pour le service. غلطنا بحاجه هنا، كاين un point. OK، راكم تشوفوا واش راهم partagé زوج، وانت حر واش راك باغي تيوتيليزي. درك مثلا نروحو نديرو قبل lsblk باش نشوف شرا عندي. عندي sda وعندي sdb وعندي حوايج اخرين. المهم حنايا عندنا زوج تاع ال sda و sdb. OK، هادو من بعد نولي ليهم باش نفهمكم وش يصرى في stockage تاع OpenStack. Mais لازم واحد يكون يعرف هاد الصوالح قبل لا يروح يحكي على stockage في OpenStack. Alors نعاودو نشوفوا هذاك واش درنا. Discovery عندنا جوج، donc au lieu دير discovery او نديرو node ونقولوا له نتكونيكتاو على quel partage اللي هو هذا. هنايا نجي في التالي ندير -l pour faire un logging. هنا رانا دايرين un partage simple sans authentification، تسمى غير ندير moins login يدخل. بصح كي يكون بال l'authentification لازم عندك client تكونفيغوري l'authentification تاعه في le fichier configuration تاع iSCSI client. D'accord، حنا ما راه عندنا والو. هيا يقول لك successful دخل، وكان ندير lsblk من جديد راح نشوفوا بلي خرج لنا واحد جديد sdc وال dix. تسمى انا وكان نجيب واحد دركا، OK نجيب واحد ما شافش واش درت انا من قبل ونقول له شحال عندك من disque في la machine، واش راح يدير؟ يدير lsblk يقول لي عندي ثلاثه تاع les disques فيهم واحد كاع ماش متوشي كاع ماش مفورماطي. نقول له allez-y فورماطيه، يروح يدير fdisk /dev/sdc OK، يشوف les partitions اللي فيه ما فيه والو. New غادي نديرها partition primaire وتدي كاع le disque نسوفغاردي ونخرج. كي نعاود ندير lsblk شوفوا وين جات ونفورماطيها mkfs بال FAT VFAT /dev sdc1 ونمونتيها عندي هنا slash في ال mnt ونكري فيها des fichiers touche file 1 هاي ls وندير df -h يقول لي باللي هاد ال disque نتاعك ما pour l'instant ماكش مكونسومي منه حاجه كبيره. Ça y est، est-ce que راك تشوفوا حنا كي رانا مانيبيليو فيه هنا، واش رانا مانيبيليو في disque، بصح في la machine من هي واش راه كاين؟ هذاك c'est un fichier، تسمى هذاك le fichier راهو عند هذا السيد client، pour lui c'est un disque. وهنايا comme si ايميلينا له قال par exemple خاصك disque en attendant في l'entreprise يجيو les disques، عندنا un serveur de partage نبارطاجيو لك، خدم le disque نتاعك، نهار اللي يجي disque جديد نعطيوه لك وبعث فيه لي، غير باش ما تخلطش عليك باللي ما عندكش ديسكيت. Alors هذا l'exemple الاول اللي جبنا فيه partition اللي هي sdc. Ça y est. Alors نشوفوا دركا نعاودوا نرجعوا لهنايا. مش عارفه واش راهي ثقيله. iSCSI ADM -n نشوف les sessions اللي راهم كاينين. OK hop -m. Alors عندي deux sessions، هاد la session وهاد la session. باغي نعرف plus deux هاك هنا نطلع في ال niveau تاع l'information à afficher. ها هي الزاوج les informations عليه بلي هذا راني جايبو l'adresse تاع l'interface اللي utilisé تها logged in ايش. نقدر نروح حتى من ال zéro حتى لل trois، ال trois هو وهو لهنايا attached disque في ال SDC. هنا غير باش تعرف هذا باللي راهو في ال SDC. درك ندير iSCSI ADM ça y est، نولو نديرو discovery ونعاودو نديرو iSCSI ADM -m node، معناتها باغي نتكونيكتاو لل disque الزاوج اللي هو ال disque LVM. Ça y est -p و la machine تاعنا. هادي ماش نتكونيكتا lsblk حتى دروك ما جابهاش. علاش؟ هادي غير درنا un test، كيما ديرو غير هكذا هكذا معناتها c'est un test pour loguer -l successful. OK قادر واحد directement يروح يدير هادي -3 تالي يجيب لك يقول لك باللي هذا attaché تو لك في ال SSD SDD plutôt. كي ندير انا lsblk automatiquement عندي disque جديد خرج اللي هو SDD. Est-ce que vous avez des questions? C'est bon, iSCSI? Oui عبد الغني واش دير؟ دير به OS ويقلع normal. كيفاش دير به OS يقلع normal؟ Impossible. قادر دير فيه ال machine virtuelle oui، بصح l'OS اصلا ال client iSCSI c'est un client اللي يطلع من بعد ال kernel، impossible. Bon عبد الغني il faut تخمم شويه machine كاش démarrer، sinon تولي تبوزي n'importe quelle question. ال iSCSI c'est un client، وال client معناته انه حتى démarrer la machine عاد يطلع. OK تما انت وكان تحط هاد المونتاج، هاد المونتاج تحطه في ال fstab ويجي la machine تاعك démarrer وال serveur يكون عاد ما طلعش، la machine تاعك client عمرها لا démarr ات malgré ما فيش ال système، c'est un montage normal. تما il faut faire attention، ما راحين نشوفوا les options avancées نتاع المونتاج لهنا parce que c'est pas le but، mais واحد لازم يدير في حسابه باللي حاجه في ال réseau دائما يدير حسابها راح démarrer من بعد ما يطلع ال réseau اصلا، مش يطلع ال kernel حتى يطلع le service réseau، حتى يطلع le service réseau عاد تطلع هي، ما عندها حتى معنى غادي يكون فيها système. C'est bon? Alors, ايه ايوب l'authentification غادي نوريها لكم لهنايا au niveau de fichier iSCSI config. هنا راح نشوفوا la partie setting، CHAP setting، وهنايا c'est pour activer l'authentification. وهنايا تبدي دير les users تاعك الموزر، ça dépend la façon اللي راك حاب دير بها l'authentification. OK، alors هذا c'est un exemple sur l'utilisation تاع l'authentification, c'est-à-dire comment sécuriser un partage iSCSI. C'est bon, Ayoub؟ Alors, هذا côté partage، c'est bon، تفاهمنا، رانا نعرفوا iSCSI واش فيه واش ما فيهش، ما يهمناش. انا واش رايح ندير؟ باغي نديكونيكتي les iSCSI اللي كانوا عندي parce que ما نستحقهمش. واش ندير باش déconnecter؟ لازم دير كي moins L moins U تديكونيكتا منه. بصح وكان ديكونيكتا منه وتروديماري غير ال service يعاود يطلع. كندير lsblk، هذاك ال D راح، SDD اللي كان قبل راح. وكان نروح ندير systemctl iSCSI restart iSCSI وندير lsblk، هو عاد طلع من جديد. ثم il faut faire attention، لا حاب déconnecter un disque réseau من la machine تاعك، الحاجة الاولى لازم تخرج منه بال moins U، هذه c'est pour logout. من بعد لازم تسوبريمي carrément la connexion، لازم تسوبريمي la connexion ودير la même chose مع le deuxième. تسمى انا كي نجي ندير iscsiadm moins m session راح نلقى غير زوج تاع les sessions، مش راح ندير حتى الزوج غادي نحيه parce que حنا غير démonstration درناها. هنايا au lieu de disque LVM disque file resource basic انا نوتيليزيو فيه mount /mnt. شفت الغلطة اللي درتها هنايا 6. تسمى معناتها وكان انا دروك هاو نشوفوا ثاني fonctionnalité اخرى تاع ال iSCSI. وكان واحد ياتاشي disque اللي انا كنت نخدم به عنده à travers le réseau، واش راح يلقى؟ راح يلقى les données نتاعي. تسمى انا قادر نبارطاجي به les données بلا ما نقعد نكوبيي ونكسر في راسي à travers le réseau. Alors لهنايا من بعد moins o delete، كي ندير iscsiadm moins m session راح تكون غير la session نتاعنا. OK، فهمتوا دروك iSCSI و LVM كاش يخدموا؟ دروك عادة نحكيو على stockage في OpenStack. Alors OpenStack حنا قلنا déjà فيه بزاف عفايس في stockage. OK، كاين la partie Glance و la partie Swift و la partie Cinder. حنا اليوم راح نشوفوا ال volume. ال volume واش معناتها؟ parce que هو la partie plus importante اللي بيها ال système يبروبوزي des disques persistants la machine، des disques persistants la machine. Alors كي تيوتيليزيو Patchstack، راح نيوتيليزي راح نفهمكم Patchstack parce que في ال undercloud overcloud الحكاية تبدل، بصح toujours le même principe. هذا c'est bon، هذا le poste client تاعنا دروك ما نستحقوش، صحيح مانيش نيوتيليزي كاع ال client، راني في la machine OpenStack. OK، قبل لا نروح نسورسي le fichier k8 admin وندير OpenStack status au moins باش نعرف est-ce que OpenStack راهو طالع ولا ماهوش طالع. كلشي راهو طالع، هذوك les inactifs ما يهمونيش. C'est bon، k8s user هما les utilisateurs. عندي utilisateur يسموه بويدا. Les images Glance. عندي CirrOS comme image، Nova service، عندي Nova راهم en cours d'utilisation. دوك نشوفوا les instances ولا ال flavor، هذيك erreur في la version تاع اللي راهم عندنا. وعندنا هنا une instance اللي هي CirrOS démo، تسمى tout est opérationnel. نقدر نروح هاي وين CirrOS démo، نقدر ندير SSH -i بويدا ب la clé sur CirrOS la machine. شوف لا تخدم ولا ما تخدم. pwd هاي la machine تاعي. راني في l'instance باش تفهموا مليح، راني في l'instance غير باش نعرفوا باللي OpenStack راهو opérationnel، ما عندي حتى problème فيه. C'est bon, tout est bon. دروك حنايا هنايا غادي نزيرو نشوفو صوالح واحد اخرين في la machine Packstack. Du coup انا راني عارف باللي Packstack كلشي all in one، معناتها Cinder راهو هنا. Alors كي تانستاليو Packstack par défaut انستالي هو le serveur XKC، تسمى يولي هو le serveur وهو ال client يبارطاجي بال XKC. Alors كي ندير ls نروحو نشوفو باللي عنده un partage، ها هو اللي شفناه قبيلات، وها هو le volume نتاعو. صاي هذا هو le volume نتاعو، فيه 1 جيجا. صاي فيه 1 giga، OK. وعندنا le volume اللي راهو le portail اللي راهو utilisé، هذا هو، وتيوتيليزي غير هذيك la machine. راك تشوفوا la sécurité هنا، غير هذيك la machine تيوتيليزي. واحد يقدر يجي même يعرف باللي كاين partage، ما يقدرش يدخل la machine iSCSI même عرف كاع les informations nécessaires، عنده ال compte وال mot de passe و le nom تاع l'EQN وش هو ال partage et tout، ما يقدرش يدخل. Déjà بهذه الاولى والزوجة بهذه، غير la machine اللي عندها هذا ال EQN في ال iSCSI اللي تقدر ترى. هذه من جابوها؟ جابوها من /etc iSCSI client initiator، ولاكم تروماركيو هذه هي نفسها هذه. تسمى معناتها كاع côté sécurité Packstack all in one تاع all in one، كلشي داخل. تسمى دوك ال background تاعنا راهو de type iSCSI، de type iSCSI. Oui, il peut pas récupérer par exemple un fichier parce qu'on a dit il utilise partage. ما فهمتش نعيمة واش راكي تقصدي. هذا رانا في la machine elle-même بارطاجيو un disque local، هذا ال disque راهو هنايا بارطاجاوه à travers iSCSI باش يفهموا Cinder باللي ال backend نتاعك هو iSCSI، و normalement كانوا قادرين يديروها directement LVM، mais في la config par défaut le backend هو LVM sur iSCSI. تسمى واش داروا؟ داروا iSCSI، d'accord، وهذا ال iSCSI، d'accord، وهذا ال iSCSI خدموا عليه LVM، وهذا ال iSCSI خدموا عليه LVM، d'accord. وكان تروحوا تشوفوا هذه الكتبة هكذا، هذه LVM Cinder volume، واش معناتها؟ معناتها باللي هذا c'est un LVS. ها هو وينات، شوفوا وين راه، شفتوا؟ بناو iSCSI في la machine all in one على هاد le volume. Le volume هذا شكون هو؟ ال PVS تاعو، PVS. هذا شكون هو ال volume تاعو؟ هو loop. وبدينا دخلنا عفسه وحده اخرى في stockage اللي هو l'émulation تاع les disques ويسموهم les disques loop. كي ندير losetup -l راح نشوفوا باللي ال loop هذا هو مجرد fichier، ها هو لهنايا. تما كي ندخل ندير ll هذا Cinder راح نصيبوا باللي هذا هو le fichier، plutôt هذا ال volume اللي راهو utilisé. هذا هي fichier برك، ال fichier la taille نتاعو شحال 10 giga. Un fichier كرياوه وهما ايميلاو به disque اللي سماوه /dev/loop 1. بال loop 1 خدموا un PVS، وبال PVS خدموا un VG، خدموا عليه LV، طلعوا فوقها iSCSI واكسبوزاوه ل OpenStack. شفيتو علاش كنت نقول لكم باللي le stockage ماهوش حاجة سهلة في OpenStack، ماشي واعر بمعنى انه واحد ما يقدرش يتعلمه. la conception تاعو كبيرة ماهيش سهلة. النهار الناس اللي خدمت عليه vraiment خدموا عليه. Alors هذا Packstack شو راهو يدير غير باش يميليو لك باللي عندك environnement OpenStack، هو réellement انت ما عندك والو، عندك غير les fichiers راهم يوتيليزيو. وكي ندير df -h هاي ونات loop 1 هذا كاع ما كانش، لاخاطش loop 1 كاع ما كانش هنا. OK loop 1 كاع ما كانش. هذا ال loop الزوج راهم يخدموا به، واش هو loop داروا فيه Swift. حنا مازال ما شفنا Swift، احنا غير Cinder. ولا راكم روماركين شحال عطاوه؟ عطاوه 10 giga. Ça y est 10 giga، بصح مين راهم كونسومي هاد 10 جيجا؟ Allez-y question، مين راهم كونسومي هاد 10 جيجا؟ هيا ونتا بي ال اس بي ال كا. هذا فيه تقريب 10 giga. Ça y est راهم كونسوماو منه déjà 1 giga. OK حنا le disque اصلا initial تاعنا ال root فيه 75 95، بصح كي ندير df -h ب 95 تاعي راهم كالين منها غير 3 جيجا اللي فيها اصلا فيها ال système وفيها OpenStack، فيها بزاف صوالح. La question وين كيش داروا جابوا هاد 10 giga؟ هنايا راكم تروماركيو هنا ماهمش يوتيليزيو directement، لا ماهمش يوتيليزيو LVM physical directement، mais راهم يوتيليزيو thin provisioning. تسمى la taille تقعد تكبر كل ما انت دوموندي. تسمى كي تزيد تكري disque واحد اخر تزيد تكبر، تزيد تكري disque واحد اخر تزيد تكبر، ainsi de suite. Ça y est alors هذا انت كي تروح دروكا تشوف par exemple تجي تخدم تجي تكري un disque، راح نروحو هنايا في côté dashboard، PWS، راح ندخلوا لهنايا باش نشوفوا. D'accord، كي نشوف انا هنايا les volumes Déjà راهم consommé 1 giga. شفتوا 1 جيجا راها اللي هي عطاها la machine CirrOS démo، والداخل في la machine CirrOS démo هذه راه يسموها /dev/vda puisque c'est un disque virtuel، virtual disk vda، وراهي in use. هذه وين راها؟ كتشفاو على هذا ال numéro، غادي نديرو لها copier. ونحوسوا عليه هنا. هذا هو هذا، تشوفوا في وين راهو؟ ها هو. هذه هي ال disque اللي راهو دروك بداو يكونسوميو منه. Alors انايا ال disque لاخاطش ال backend نتاعي لهنايا راهو iSCSI، ولهنايا وكان نحب نكري un volume، d'accord، ال volume وكان نروح نكري حاجة فوق 10 جيجا. راك تشوفوا هنا ال backend type iSCSI، هاد ال iSCSI هو ال backend نتاعي، راه هادي غير سموها iSCSI برك، غير سموها pour باش نعرفوا باللي راهو داير ال iSCSI، mais قادر هنا يكون غير LVM directement. وهنايا تمد le nombre de giga تاعك، OK، le nombre de giga par exemple تزيد دير disque 30 من iSCSI نمد له 100 giga، d'accord. Est-ce que يكريه ولا ما يكريهش؟ Oups. Alors هذا un disque هو iSCSI لهنايا par défaut نتاعي backend، وهنايا باغي ندير له 10 giga. Est-ce que يكريه ولا ما يكريهش؟ Alors, maintenant, on a lancé le processus de création. هو كريا في 10 giga، وكي نروح لهنايا ندير LVS، راحو تشوفوا باللي كريا واحد جديد وفيه 100 جيجا. بصح est-ce que هذا فيه 100 giga؟ Alors هنا مادامك ما وصلتش 10 جيجا راهم يسعفوا فيك. شوفوا l'avantage تاع ال thin provisioning، c'est l'allocation dynamique، واحد يعطيوه غير بشوية بشوية على حساب واش راهم عاطينك في الكوطا تاعك. الكوطا تاعك كي تولي هنا la machine، نوليو ال dashboard تاع l'utilisateur، راح نشوفوا غير يدخل عنده une vue globale على شحال عنده disque، شحال عنده volume، عنده deux volumes، volume snapshot، وعنده 1 téra. هذا puisque par défaut Patchstack قلنا باللي c'est juste les démonstrations، ماهوش حاجة réellement. من بعد تولي عطيته 1 téra معناتها réellement كاين 1 téra، ما كاش le thin. Alors لهنايا c'est راهم consommé 101 من le disque نتاعو réservé ليه على حساب. شفنا في les quotas la fois passée واحد كاش يبدل هاد les informations لهنا. Par contre كان كانت عندها الكوطا هنا تاع 50 جيجا، تجي دير 100 يخرج لها erreur يقول لها vous n'avez pas le droit باش تكريي هذاك le volume. Disque pour entreprise ça dépend، donc مانيش عارف l'entreprise شنو تخدم، ça dépend. واحد يدير streaming ما تقارناش كيما واحد عنده héberger site web، ça dépend. تماني c'est tout dépend على l'entreprise. هادي ça nécessite l'étude، هادي داخله في la conception، تسمى هاد الصوالح يندارو. في la conception. هادو ماشي تديرهم من بعد تبدل فيهم. هي normalement il y a une conception, surtout pour un service provider. Alors la partie راكم تشوفوا هنايا هذه volume وحنا واش ندي وكذا، هادو côté utilisateur, mais côté admin عندها حاجه واحده اخرى. D'accord, côté admin عنده حاجه واحده اخرى. Admin رايحين نشوفوا درك واحد كاش يبدل في ال back-end نتاع une هنايا ماشي في ال projet, mais تروح في l'admin كي تدخل لل volume الدعوة تتبدل. هنا les types de volume اللي كاينين. Alors, هذا c'est le volume. Alors, هنا les volumes راه عندنا XKZ, mais malheureusement en utilisant l'interface graphique ما عندكمش حاجه كبيره تشوفوها هنا. OK, ما كاينش حاجه تشوفوها كبيره. Même كان تجي تكري واحد ما غاديش يعطيك حاجه كبيره باش تعرف تكريتو. هنايا في gestion des volumes, la recommandation, c'est de passer en ligne de commande. تسمى درك نشوفو les back-end نتاعنا واش هما و la possibilité، ونشوفوا كاش نكريو un back-end جديد وكاش نزيدوه وكاش يخرج لنا هنا وكاش نكريو فيه des volumes. OK, alors allez-y. واش راح نديرو قبل لا نبديو؟ Start stack cinder. راني نبارطاجي معاكم غير Alors. Type volume هنا تشوف شراك مكري déjà. En attendant نوليو la ligne de commande. Alors هنا قبل لا نحكيو على ال back-end دروك اللي راهو installé، لازم نحكيو على ال back-end كي جيتيو تانستاليو. علاش؟ دروك نشوفوا واحد كي يخدم Packstack تجينيري un fichier de réponse خير ما تروح دير all in one و install وتموديفي في هذاك ال fichier على حساب les ressources اللي عندك. راح نخرج منا ونشوفوا نحلوا le fichier تاعنا démo.txt، هذا اللي كان فيه le back-end تاعنا. D'accord, هذا اللي فيه le back-end, plutôt l'installation اللي درناها حنا. L'installation هنا اللي راح نديروها راح نحوسوا على déjà LVM. شوف هاي الاولى واش دايرين، هو par défaut يرفد LVM comme back-end ل Cinder. صحيح، واش قادر يكون من غير LVM؟ قادر يكون LVM Gluster, c'est un système de fichiers distribué تاع Red Hat, NFS اللي تعرفوه، VMDK, une image virtualisation, NetApp و SolidFire. هادو اللي راهم supportés actuellement. OK, alors قادر واحد ما عندهاش حاجه supportée يفوتها ب LVM وينتجريها. D'accord. بصح كيما NetApp il est intégré directement، c'est-à-dire تعطي كاع les informations تاعها وتمشي. واش عندك هنا ثاني؟ Volume sender create، oui، بصح كي نكرييه وتسميه لي sender volume. شفتوا هاد السماوات؟ راكم شايفينهم déjà اللي فتنا عليهم قبيله. La taille 10 giga، هذه انا بدلتها، هي par défaut تجي 20 جيجا. تما قادر ندير انا هنايا la taille على حساب واش عندي comme machine. الا كان قلعت machine فيها غير 30 جيجا، قال نعطيه 5 جيجا، parce que باغي غير ندير les tests، انا ما رانيش. اللي حاب يدير la partie cluster، عندك la partie لهنايا cluster كامل، d'accord؟ Alors هادي c'est la partie très importante نتاع Cinder. وش علاش utilisa par défaut LVM comme backend، OK؟ Alors هادي c'est la partie installation. واحد كي installer واش لازم يكون يعرف، c'est-à-dire de préférence تفوت بين file system، file answer file وتخدم. نعاود ناكد باللي هذا في installation Patchstack، في installation Patchstack. واحد اللي حاب installer ب TripleO، الحكايه تبدل، تولي تخدم كل شيء وحده، OK؟ Les fichiers de configuration يتبدلوا، بصح يبقى toujours le même، c'est-à-dire واش راهو هنا comme fichier، plutôt comme backend، نفسه اللي غادي يكون في TripleO. كملنا من هذا. نروحوا درك لحاجه واحده اخرى ال système، OK، اللي هي la config اصلا نتاعو، نتاع Cinder، ونشوفوا وين راهو. واحد كاش يدير est-ce que Cinder يقدر يكون عنده غير volume واحد؟ Est-ce que ندير له plusieurs volumes derrière؟ تما كي نجي نكري volume يعطيني le choix، يقول لي تكري هنا ولا تكري هنا ولا تكري هنا. Alors هذا on va schématiser، d'accord، rapidement باش نفهموا واش راهو يصرى. Alors نتايا généralement حنايا les volumes، هذا c'est le service Cinder، d'accord؟ قلنا هو اللي يمد les volumes persistants، les volumes persistants، c'est-à-dire les VM يحطوا فيهم les، c'est-à-dire ils donnent pas vraiment la machine root، ولا يقدر يعطي ال root، يعطي le disque secondaire. Alors لهنايا هادي c'est la machine، هذا c'est le service Cinder. Alors هنايا les instances OK، هنا c'est instance وهذه ثاني instance الزوجة. هادو عندهم déjà par défaut ويقدروا يدوا stockage نتاعهم كما قلنا من هذا، d'accord؟ يدوا stockage من tout ce qui est stockage يديوه من على حساب la taille اللي راهي عندك. قلنا par défaut le backend نتاعو c'est LVM، mais يقدر يكون حاجه واحده اخرى. تسمى دروك كي راهو عندي LVM، est-ce que لازم يكون عندي غير VG واحد اللي ن utiliser ه، d'accord؟ تسمى هنايا كي نجي نلقى عفسه دايره هكذا، هذا c'est un VG، OK؟ وهنا هو اللي يكري هو les disques نتاعو. Alors la question، est-ce que je peux avoir انا في ال Cinder هنا plusieurs backends؟ معناتها نزيد نجيب un backend واحد اخر، par exemple لهنايا هاد ال backend زاوج ثاني LVM de type VG ثاني، d'accord؟ هذا الزاوج. Est-ce que نقدر carrément دروك نجيب حاجة وحده اخرى. De type, par exemple, de type NetApp par exemple. وهادو كامل مع بعض. Alors هذه c'est une possibilité اللي نقدروا نديروها. قادر يكون عندها lors de la création تاع ال disque تاع l'instance à travers l'utilisateur، ال système يبروبوزي لها est-ce que تكريها هنا ولا تكريها هنا ولا تكريها هنا. OK، alors هذا c'est un exemple نتاع l'utilisation de Cinder وشاهي l'utilité تاعو، c'est les disques persistants اللي يمدهم les instances. تسمى كي ال disque كي l'instance تحق un stockage secondaire نجيبوه من عند Cinder. D'accord. Alors هاد l'information كيش نكونفيغوريها؟ Alors Cinder en tant que root bien sûr, puisque هادو c'est des configurations de /etc عندكم Cinder. Cinder هاد l'information واش فيها؟ لازم هنايا enabled backend. Enabled backend هنايا دير virgule وتسمي les backends نتاعك اللي راك حاب. يعني par exemple LVM 2، OK، virgule LVM NetApp ainsi de suite، وتهود التحت ودير entre crochets le nom هذا وديكلاري كاع les وديكلاري les caractéristiques ولا les informations relatives لهذاك le backend نتاعك ولا le stockage نتاعك. حنا مثلا بنديرو LVM 2، صحيح، نهبطو كامل تحت، عندنا déjà LVM، او LVM déjà مديكلاري وفيه des informations على. انا قادر ندوبليكي هذا طيب، وغير هو فيهم بدل، وهذا هنا نسميه de type LVM، backend نتاعو c'est LVM 2 le nom، قادر نخليه هكذا. هنايا target puisque انا غادي نوتيليزي directement LVM بلا iSCSI، وهنا نسميه ال volume. تما لازم انت دير حسابك Cinder par exemple démo LV، وهنا تقول له تقدر تمدلو carrément ال directory تاعو وين جاي، ولا قادر كاع ما تبداو puisque du coup حنا عندنا du LVM directement. تما حنا واش لازمنا درك نروحو نكريو un groupe de volumes نسميوه هذا الاسم، un groupe de volumes نسميوه Cinder démo. D'accord. تما واش نديرو؟ سوفغارديو هنايا ونروحو نديرو PVS باش نشوفو شكون اللي راهو. ما عندي حتى واحد خاوي. D'accord. واش رايح ندير انايا؟ رايح نكريي un disque. OK، نكريي un disque لهنايا، ولا نقدر نوتيليزي le partage اللي راني دايرو من هنايا. واحد قادر يبارطاجي دروك منا ويخدم به هنايا. Alors un disque dd input file /dev /0. ما عنديش disque، رايح نكري disque. بلي عندنا disque لا lsblk، لا ما عندناش خالص، ما عندناش خالص. Alors نكريو un fichier ما يهمش، هذا c'est pour dépannage. L F Input file /dev//0 dans un fichier input file، نديروه في، خليوه عند root باش هكذا يكون protégé. ال file LVM d'accord، block size 1 méga، ونديرو له par exemple count 500 méga. OK، alors هنايا واحد يقدر utiliser ال loop، d'accord، يقدر utiliser ال loop باش يخدم un disque à travers هذا، comme في create root slash file lvm oops ماهوش de type disque. Setup، شو غير ما نتاعها لو name لو backend file، alors loop je vais faire la création، c'est pour créer setup size ال file loop دا directement، متستحقوش loop setup /dev loop lvm ال fichier تاعنا اللي هو root file lvm. ما كرياش ال fichier. C'est bon, LVM. Donc, créer. LO setup. Alors. Je vais directement non. Bon, F2, donc on dirait PV create directement /dev loop 2 VG create qui se met sender ما شفتش كي سميناه sender VG create LV /dev loop 2. Ok. Alors هذا il est créé maintenant. ما عندوش مشكل معاه. واش موديفينا le fichier de configuration تاع. Fichier de configuration تاع Cinder. لازم bien sûr redémarrer Cinder, service volume بركة Cinder. Oh. Volume. OK. C'est bon, درك كملنا في هاد la partie. لازم درك ندخلو en tant que admin bien sûr. هنايا OpenStack, on va créer alors tenant admin, projet admin bien sûr, type create LVM demo. Ok, هذا qu'est-ce qu'il va faire? Il va créer le LVM et par la suite on va créer property نتاعنا type. نلغاو créer. Donc au lieu de faire un create set, ok, وهنا je vais ajouter la propriété qui سميناه Cinder demo LV. يا اخي كيما هكا مانيش غالط. دوكا نرجعو نديرو OpenStack volume type list. شفيتو على هذا اللي شفناه من قبل، وهذا نتاعنا، هذا اللي كان par défaut وهذا نتاعنا. Si je fais maintenant ls sudo lvs demo هنايا jusqu'à présent كان حتى حاجه مكريه puisque ما كرينا فيه حتى volume. Alors واش راح نديرو؟ راح نرجعو en tant que utilisateur simple, d'accord, sur la machine تاعنا في ال dashboard. ما عرفتش نكملو باش نسهلوها شويه عليكم، خطره هكذا خطره هكذا. هنايا en tant que utilisateur simple راح نزيد volume واحد اخر, d'accord. راح نزيد un autre volume، نروح la partie volume، وهنا راح نشوفوا la différence انه هنا راح يعطيني la possibilité de choisir le backend نتاعي. هنا نجي créer volume disque 40 par exemple، وهنا خرج لي LV. OK, create. Creating هو الزوج error. Donc شكون يقولنا l'erreur هنا علاش خرجت؟ On a zappé حاجه عليها هذه ما خدمتش. Alors علاش هذه هنا l'a généré une erreur؟ كي يدير a recursion volume cannot find any available with backend change. Alors que حنا عندنا قبيلات، نرجعوا لهنايا، راك شفاو هذه erreur، خرجت لي erreur هنا. معناتها كي نجيو لهنايا، نخرج لهنا LVS، OK، rien de nouveau، d'accord. Alors لهنايا علاش هنايا 100 giga acceptها لي وهنا غير 1 جيجا ما acceptهاش؟ Alors هنايا اللي كان يتبع معايا شوية قبيلات، هي راهم كاين بزاف les informations، mais اللي كان شوية مركز normalement يعرف علاش خرجت لنا erreur، علاش ما قدرش يكري 1 جيجا ولا 100 giga créaها ودروك 100 جيجا ما قدرش، 1 جيجا ما قدرش يكريها. Alors هادي relative le ما درناش ال thin، OK، ما درناش le thin، c'est-à-dire هنايا لا 1 جيجا، خص ال backend يكون فيه 1 جيجا، وحنا ال backend نتاعنا شحال فيه؟ ال backend تاعنا درك نشوفو شحال فيه، شفيتو عليه. نجيو لهنايا نديرو sudo vgs، backend نتاعنا هذا هو، فيه même pas 500 ميجا، وحنا رايحين نكريو 1 جيجا، مستحيل، impossible. تما هنايا باش تشوفوا l'avantage نتاع l'utilisation du thin provisioning في les disques نتاعكم كي تكونوا تخدموا، OK. Le problème نادر، l'unité par défaut c'est giga. تما انت كي تروح تقول له باغي ندير disque نتاع 100 ميجا، يقول لك تمسخر بيا. تما جي 1 جيجا وقليله، 1 جيجا وقليله. C'est bon، فهمتوا علاش هاد l'erreur خرجت؟ تما دروك انا la conception اللي درتها كانت غالطه. Normalement انا واش ندير لهنايا؟ باغي نكوريجيو ال problème. Allez-y، on va corriger le problème. Sudo، ندخلوا لهنايا، نرجعو نكريو 1024، صحيح. Oups، slide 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 slide، نكريو 1024 بصح في LVM 2، OK. Exercice شباب هذا. من بعد نروحو نكريو في LVM 2 un autre loop، نزيدو un PV، create /dev loop 3، ونديرو vgextend اللي هو Cinder démo، ونعطيوه التالية اللي خدمنا بها. كي نجيرو نديرو vgs، راح نشوفو باللي ولا عندنا فيه اكثر من 1 جيجا. كي ولا عندنا فيه اكثر من 1 جيجا، نوليو دركا la machine تاعنا ونيسيو نسوليسيتيو le système باش يكري لنا disque 40 في LV démo بال 1 جيجا. هاي l'unité ما تقدرش تبدلها نادر، par défaut elle est 1 giga. Je vais créer le backend sur le backend نتاعي. علاش مازال ما عرفش باللي ال backend زاد؟ مازال ما عرفش باللي ال backend زاد. On doit volume، نعاود نولي لهنايا، on va ajouter parce que كان عندها ما actualisيناش. Disque 40 1 giga sur LVM volume create. مازال ما actualisاش، مازال راه يشوف بلي ما عندهاش l'emplacement تاع pour créer. En tous les cas, le temps de qu'il actualise, هذه c'est la démarche qui permet d'augmenter la taille، وهذه c'est la meilleure façon باش نخليو ال back-end نتاعنا flexible. راك شفتو، خرجنا un problème approvisionnement de stockage، نزيدوه، augmentيو la taille تاع LVM، وهكذا la machine تاعنا تقدر تخدم indépendamment تاع le disque est-ce que راه صغير ولا كبير. Alors هادو les types de disques ولا هادي l'approvisionnement de disque. في OpenStack كاين trois types تاع les disques. هادو وين نجيبو هاد العفسه؟ تجيبوها كي ديروا OpenStack flavor list. دوك نشوفوا الحاجه اللي ما كناش نحطوا لها البال في البدايه. Alors كاين le disque root، هذا automatiquement 1، و ephemeral، هذا c'est le disque secondaire persistant, d'accord? هذا le disque secondaire persistant واش معناتها؟ معناتها هذا le disque كي نكريوه، généralement هذا ال disque كي تسوبريما la machine ولا l'instance، يتسوبريما معاها automatiquement، تما les données راحوا يروحوا. كي تزيده un disque secondaire، حتى تسوبريما هذا ال disque، وكان ما ديسيديش تسوبريمي، ما يتسوبريماش. Ça y est, la différence entre un disque root ولا disque système ou disque éphémère. Alors لهنايا c'est juste pour les données persistantes. وكاين disque واحد اخر ما راهوش حاطينه هنايا، هو le swap. Le swap par défaut كاع عاطينهم zéro, d'accord? Le swap par défaut يعطيوهم zéro. تسمى انت لا حبيت template ولا un flavor اللي لازم l'instance كي démarrer ب 1 giga d'espace, OK, 1 giga d'espace و 3 giga de disque supplémentaire و 2 giga de swap، لازم تكري انت هذا ال flavor، ما كانش par défaut, c'est bon? ما كانش par défaut. Alors la question تاع نادير، واش هو الفرق بين l'utilisation تاع LVM و XKZ؟ LVM تعطينا la flexibilité en termes de stockage، XKZ تعطيك la flexibilité physique. اش معناتها؟ معناتها ماشي شرط ال disque يكون عندك، ماشي شرط تشري disque باش تزيد la taille، ça y est، باش تبارطاجي مع واحد un disque في ال réseau. عندك un serveur تقدر utiliser comme un serveur de stockage، ويولي هو الخدمه نتاعو واش؟ يزيد غير les disques. Alors انايا درك كاش نبروفيتي منهم؟ كي يعطيني le serveur iSCSI le premier disque، نحطه sous LVM ونخدم به. وكان يصير عندي problème في ال stockage، خصني stockage، واش ندوموندي؟ ندوموندي un deuxième disque من ال iSCSI، يعطيوه لي، ندخله وندير l'extension في LVM، وهكذا نربح les deux avantages. كي ما يكونش عندك serveur iSCSI وعندك LVM، خاصك un disque، تجي من تجيبو؟ خاص تشريه وما عندكش اصلا وين ديرو، تسمى t'es obligé de passer par le réseau. OK نادر؟ Alors هادي c'est les types de، تسمى نتايا من بعد واحد كي يحب يدير une instance اللي démarrer ب un swap هنايا، واش لازم؟ لازم يكري un flavor اللي فيه un swap. Une seconde, on va revenir هنايا en tant qu'admin. دوك نرجع. باش ما نكثرش عليكم بزاف la ligne de commande. يا مانيش نبارطاجيها معكم. Oups. Supposons que انايا باغي ندير un flavor، هاد les flavors اللي راهم هنايا ما ساعدونيش كاع. شوفوا ها كي نشوف هنايا كامل les flavors ما يبروبوزيوليش un soir، وحتى واحد فيهم ما يبروبوزي لي un ephemeral disk. وال disque par défaut des fois يكون حيه كبير. Alors واش راح ندير؟ رايح نكري واحد باش نانستالي فيه CentOS. Alors هنايا my flavor comme nom، ال ID ما يهمش، نعطيه غير CPU واحد، la RAM نعطيه 512 ماشي مشكل، ال disque نعطيه 1 جيجا ولا 2 جيجا، هذا نعطيه 1 جيجا وهذا نعطيه 1 giga. D'accord. هنايا juste pour avoir une idée شكون اللي يقدر ياكسيدي لهاد ال flavor، قادر نعطيه الكامل. انا باغي نعطيه البويده puisque من بعد هو يستحق يخدم به. OK، alors راح يجينا ال flavor تاعنا جديد، ها هو my flavor. La différence بيناتهم c'est que لهنا فيه swap، عطيناه 1 méga de swap نموديفيوه. هاد ال problème تاع la ligne de commande ماشي حاجة كبيرة، خليوها je vais باش ما نوليش la ligne de commande، سوبريميوه نديرو واحد جديد. باش نبدل تاني ال ID نديرها 6 8 هو التالي 1 plutôt ال ID 1 2 3 4 5 6 my flavor 6 1 CPU la RAM 512 512 1 جيجا، وهنا disque dur 2 جيجا، ونكريي ال flavor تاعي. OK، template اللي راح نوتيليزيها من بعد en tant que utilisateur simple، عيونات 500 داك 500 ميجا و c'est bon. OK، donc نروحو نشوفو كاش نكريو لها une لا PWD. نروحو دركا نكريو une instance ونشوفو. قبل لا نكريو l'instance راح نشوفو les volumes اللي راهم مكريين déjà. D'accord، les volumes اللي راهم عندي، donc ليبيريو غير ال volume هذاك parce que ما نسحقوش اللي كريناه، خليو باش يبان لنا الزياده تاع les volumes. نروح هذا سوبريميه، ماهوش utilisé، ها هو available ماهوش utilisé. OK، كاين حاجه خصني نابلودي l'image تاع CentOS، مانيش مابلوديها. Image créer une image نسميها CentOS de disque partager browser CentOS 2 create، وهذا create دركا هو هذه فيها شوية données، تسمى ça demande un upload تاع OpenStack. نرجعو لهنايا ب la ligne de commande. كاينه في chat une question je pense. تكري image وتعطيها minimum disque و RAM و après تعطيها flavor، c'est quoi la relation؟ L'image حاجه، ما انا ما كريتش image. Image هو le disque اللي غادي démarrer به، اللي فيه système، OK. هذه حاجه، والحاجة الزاوجه ال flavor يتكريا قبل كاع لا نخمو على les instances. C'est في ال dimensionnement، في ال prérequis. انا en tant que server provider غادي نعطي les données ونطاري فيها على حساب واش مديت. تسمى تدخل من بعد question de coût. قال par exemple les types de instances ولا machines virtuelles اللي نبروبوزيهم اللي فيها un CPU، 2 giga de RAM، un disque de 1 giga، un disque supplémentaire 4 giga و swap تاع 1 جيجا، ها ال prix تاعو. Deuxième ما فيها swap، ها ال prix تاعها. هادو c'est des templates. انت نهار اللي تجي تشري، تشري على حساب دراهمك وعلى حساب le besoin تاعك. بصح l'image، c'est autre chose. L'image، c'est l'instance اللي راك باغي تكريها، واش راك حاب دير فيها؟ حاب دير فيها CentOS، حاب دير فيها Windows، حاب دير فيها Red Hat، حاب دير فيها Debian، OK نادر؟ C'est deux trucs différents. C'est l'image, c'est pour le système d'exploitation, c'est ça. Alors, l'image, elle est active. دوكا واش نروحو نديرو؟ Une instance. نكريو l'instance تاعنا لهنايا ولا نسميوها CentOS démo، OK. Suivant، type طلع هذا، OK. نزيد suivant، flavor غادي utiliser my flavor، disque total، OK. تسمى لهنايا نروح نرجع هنايا نقول له ext 3. Network، bien sûr ناتاشيوها لل privé ماشي لبرا. ال port ما يهمناش. Security group ماشي ال default، راني مديفيني نتاعي فيه les accès. ال key، automatiquement la clé تاعي، et je lance la création تاع la machine. Oui, on peut dire que c'est comme l'installation تاع une machine. C'est un disque préinstallé. هذاك a été préparé ب cloud init، ça y est، ب cloud init راهو يدير provisioning، block provisioning. انا واش نروح ندير؟ Parce que راهو يدير block provisioning، انا نروح لهنايا وندير sudo LVS. Bon، دوك واحد شوية تشوفوا les images اللي راح يكريهم اذا بقالو البلاصه، parce que هذيك ما سوبريماهاش ديكو on risque هنايا. Volume، تشوف وراه يكري فيهم. هذيك 100 جيجا مازال راه يسوبريمي فيها، وهذا راه يكري فيها. انا حاسب بلي راه عندي serveur، راني ندير 112 ضربه واحده. Alors هذه الاولى، هذا ال disque مازال ال 1 جيجا الاول راه يكري فيه، وهذا راه يسوبريمي فيه. Normalement هذا راه قريب يسوبريمي. Bon, est-ce que vous avez des questions؟ Pourquoi le volume inférieur de flavor؟ Quel volume؟ فهمتش. مازال راه يكري، مازال ما كملش la création. ما نبوزيوش هاد la question حتى يكمل la création. عندها ثلاثة تاع les disques كريهم. يا نادر خصك تشوف شات كريه باش تفهم، ما خصكش تيماجيني. علاش درتها هذه؟ باش تشوفوها قدامكم. خاطش هما trois disques غادي يكريهم، نتاع la RAM يكريه وحده، ونتاع ال disque root وحده، ونتاع la machine ou plutôt secondaire وحده. كي تجمعهم وتشوف la somme تاعهم شحال غادي يكونسومي. طول بزاف. مازال راه يسوبريمي في ال volume الاخر وغادي يدير لنا مشاكل. خاصو حتى يكمل هذه عاد يزيد deuxième. ها هنا تولوا تحسوا ال problème تاع les ressources كي ما يكونش عندكم les ressources بزاف. ما كرياهاش puisque حصل في la création تاع la machine. حتى غادي نحبسوها carrément ونستنو ال deuxième تتسوبريما. C'est bon, غادي نسوبريماها. شوية est-ce que كمل هذاك ال volume suppression تاعو. شفت هذا مازال راهو les volumes. انايا نروح نشوف غادي نمانيبيلي ب la ligne de commande. غابوك تحتمت stack. List. Alors هذا راه en cours de suppression، هذا راه en cours de création. مازال ما ولاش available باش يتكري باش يسوبريما. Alors هنايا c'est un blocage au niveau de Par rapport les ressources. Bon, شفنا اليوم la création تاع les شفنا la création تاع les volumes, comment configurer un backend نتاع Cinder, OK, comment configurer un backend تاع Cinder بال LVM ولا d'autres technologies. واش لازم كاش نوتيليزيو iSCSI, LVM c'est quoi, Packstack كاش utiliser, est-ce que utiliser iSCSI ولا لا لا, utiliser la façon اللي utiliser بها les LUN, d'accord, c'est les disques virtuels à base des fichiers. هذا grosso modo واش شفنا فيه. شفنا plus important لهنا, شفنا واحد انه ال contrainte تاع stockage فيها 1000 طريقه باش تسيرمونتيها. ال contrainte تاع stockage فيها 1000 طريقه باش تسيرمونتيها. تما نتايا واش تقدر دير, واش تعرف plutôt. عندك LVM, راح نشوفوا ان شاء الله ثاني في la version 8 تاع CentOS de nouveaux concepts في stockage. كي نوصلوا la partie stockage ان شاء الله راح نشوفوهم اللي يعطيوكم l'émulation ثاني تاع stockage. خاصك 1 téra disque émuler 1 téra وانت réellement ما عندكش حتى 10 giga. OK, alors وصلنا اليوم la fin تاع هاد la séance اللي كانت dédiée ولا مخصصه لل Cinder وال backend نتاعو، وشفنا des exemples backend LVM وشي utiliser Packstack. المره الجايه ان شاء الله راح نشوفوا côté ثاني, côté Glance ولا Swift، درك نشوفوا على حساب l'avancement ان شاء الله. وهكذا بشويه بشويه كل ساعه ناتاكيو une partie حتى توليو au moins تكون عندكم نبذه عامه على كاع les services تاع OpenStack كاش يخدموا. ونخدموا toujours على Packstack puisque هو الاسهل للناس باش ما فهمتش.